يعني انا اشوف في الموقف سيدي ومولاي ابي عبد الله الحسين. سلام الله عليه. الصراحة كل ما تضيق بينا نتجه للامام الحسين، كانما جاي تحكي ويا والدك، تحكي اللي بقلبك، اللي الحكي اللي ما تقوله للناس تقوله للشباك. وانا هنيك اللي ادري بك انت كل خميس هناك. الله يحفظك، بعد هي هذه نعمه. أي والله. ورزق. توفيق. زيارة الحسين رزق. اي نعم. فتروح له انت مكسور، تروح له انت تعبان، مجرد تحكي ويا الشباك كانه ما يسمعك. اكيد. تطلع من الضريح، لا مو انت اللي جيت، مو انت التعبان، لا تطلع. الله. فقلت له: يا حسين، يا حسين النفس لو ضاج، يا حسين النفس لو ضاج، اجيك حجول ذن مشامر الرجلين وتطين احترام التاج. الله. وغلات اختك ولا جديت من غيرك. اي والله. الوحيد انت من مدلك شفه ماك احراج، حالاتك مو سرى مدافع على الشباك، وتطيهم سوى المحتاج ما محتاج. الله. النصر سورة بضريحك لازم اذكرها، من اشوف الناس تدخل لك ابواج افواج، جليد من الضريح اطلع.